അസ്സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി വബറകാതുഹു. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് ദിവസവും ചൊല്ലി വരാറുള്ള 1000 തഹ്ലീൽ ഇൻഷാ അല്ലാഹ് നമ്മൾ ചൊല്ലുകയാണ്. പ്രിയമുള്ള സഹോദര സഹോദരിമാരെ, നമ്മളിൽ നിന്ന് മൺമറഞ്ഞു പോയിട്ടുള്ള നമ്മുടെ പ്രിയപ്പെട്ടവർക്ക് വേണ്ടിയും നമ്മുടെ ആഖിബത്ത് നന്നായി കിട്ടാൻ വേണ്ടിയും നരകമോചനത്തിനും വേണ്ടിയാണ് നമ്മൾ ഇപ്പോൾ തഹ്ലീൽ ചൊല്ലിക്കൊണ്ടിരിക്കുന്നത്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളിൽ നിന്ന് ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാകട്ടെ. ഇന്ന് 35,000 ഇൻഷാ അല്ലാഹ് പൂർത്തീകരിക്കും. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല 70,000 ചൊല്ലി പൂർത്തിക്കാനുള്ള തൗഫീഖ് നമുക്ക് നൽകുമാറാകട്ടെ എന്ന് ആത്മാർത്ഥമായി ദുആ ചെയ്തുകൊണ്ട് അഊദു ബില്ലാഹി മിനശ് ശൈത്വാനിർ റജീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. جددوا إيمانكم ونوروا قلوبكم بقول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 200-ലധികം തഹ്ലീൽ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹുവേ ഇതിൻ്റെയൊക്കെ മിസ്ലി സവാബ് ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മൺമറഞ്ഞു പോയവരുടെ ഖബറിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബർ നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് പാപങ്ങളൊക്കെ നീ പുറത്തു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ് ഞങ്ങളുടെ പലരുടെയും ഉപ്പ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് ഉപ്പയും ഉമ്മയും മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് ഉമ്മ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ ഖബറിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബർ നീ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് അതുപോലെ ഭാര്യ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് ഭർത്താവ് മരണപ്പെട്ടവർ ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടപ്പെട്ട പലവരും മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ട് അവിടെ എല്ലാവരുടെയും ഖബറിലേക്ക് റബ്ബേ ഇതിൻ്റെ ഒക്കെ മിസ്ലു സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് ഇൻഷാ അല്ലാഹ് 300-ാമത്തെ തഹ്ലീൽ لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 അള്ളാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനെ. നിങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 400-ലധികം തഹ്ലീൽ റബ്ബേ നീ ഖബൂലാക്കണം റഹ്മാനെ.
ഇതിൻ്റെയൊക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ ആഖിബത്ത് നീ നന്നാക്കി തരണം റഹ്മാനെ. ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് മൺമറഞ്ഞു പോയവിടെ ഖബറിലേക്ക് ഇതിൻ്റെയൊക്കെ മിസ്ലി സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവെ കടങ്ങളെ കൊണ്ട് വിഷമിക്കുന്നവരുണ്ട്. അല്ലാഹുവെ കടങ്ങളൊക്കെ വീട്ടാനുള്ള ഖൈറായ ഹലാലായ മാർഗങ്ങൾ നീ തുറന്നു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അല്ലാഹുവെ ഖൈറായ വഴികളൊക്കെ നീ തുറന്നു കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ. കടത്തോടു കൂടി ഞങ്ങൾ ഒരാളെയും റബ്ബേ നീ മരിപ്പിക്കല്ലോ റഹ്മാനെ. തഹ്ലീലിൻ്റെയും മറ്റതുക്കാറുകൊടൊക്കെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ കടങ്ങൾ വീട്ടാനുള്ള എല്ലാ വഴികളും നീ തുറന്നു തരണേ റഹ്മാനെ. ഹലാലായ മാർഗങ്ങളൊക്കെ നീ എളുപ്പമാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. ഇൻഷാ അല്ലാഹ് 100ാമത്തെ തഹ്ലീൽ എല്ലാവരും പരമാവധി ഷെയർ ചെയ്യുക. ഒരാളെങ്കിലും ചൊല്ലിയാൽ നമ്മൾ മരണപ്പെട്ടു പോയുടെ ഖബറിലേക്ക് അതിൻ്റെ മിസ്ലി സവാബും കിട്ടുമല്ലോ ഇൻഷാ അല്ലാഹ്. لا إله إلا الله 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 لا
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله അല്ലാഹുവേ നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 800-ലധികം തഹ്ലീൽ റബ്ബേ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ് നീ സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനേ നീ സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനേ ജോലി സംബന്ധമായി പറഞ്ഞവരുണ്ട് എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ് ഖൈറായ റിസൾട്ട് നീ നൽകണേ അല്ലാഹ് മരണപ്പെട്ടു പോയുടെ ഖബറിലേക്ക് നിന്റെ മിസ്ലി സവാബ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് രോഗവുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് പറഞ്ഞവരുണ്ട് അല്ലാഹ് നീ ശിഫ നൽകണേ റഹ്മാനേ ഖൈറായ ശിഫാ നീ നൽകണേ റഹ്മാനേ കടങ്ങളെ കൊണ്ട് പറഞ്ഞവരുണ്ട് വീട്ടാനുള്ള ഖൈറായ ഫതഹ് നീ തുറന്നു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ് ആമീൻ ബിറഹ്മതിക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ അവസാനത്തെ 200 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. الحمد لله ثم الحمد لله. അല്ലാഹുവിൻ്റെ മഹത്തായ അനുഗ്രഹം കൊണ്ട് ദിവസവും ചൊല്ലി വരാറുള്ള 1000 തഹ്ലീൽ ഇന്നും നമ്മൾ ചൊല്ലിക്കഴിഞ്ഞു. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല നമ്മളിൽ നിന്ന് സ്വീകരിക്കുമാറാകട്ടെ. ആമീൻ. അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹി റബ്ബിൽ ആലമീൻ ഹംദൻ യുവാഫി നിഅമഹു വയുകാഫി മസീദാ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم رب هب لنا وذرياتنا وأزواجنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
اللهم اجعلنا من المتعلمين والعلماء العاملين الصالحين الفائزين في الدارين ولا تجعلنا من الجاهلين الخاسرين ربنا زدنا علما نافعا ونفعا بعلومنا في الدارين اللهم وإلى حضرة أرواح آبائنا وأمهاتنا ومشائخنا وأساتذتنا وإخواننا وأخواتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا وأنبات أقاربنا خاصة وأنبات المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الجنة اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الجنة ولا تجعلنا ولا إياهم من أهل النار اللهم اجعل قبورنا وقبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورنا وقبورهم حفرة من حفرة النيران اللهم اجمع بيننا وبينهم في دار جناتك النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات اللهم إنا نسألك ما سألك به عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയ 1000-ലധികം തഹ്ലീൽ റബ്ബേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് നീ സ്വീകരിക്കണം റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ എന്തെങ്കിലും തെറ്റുകുറ്റങ്ങളോ അക്ഷരപ്പിഴവുകളോ അദബകേടുകളോ വന്നു പോയിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ അല്ലാഹ് എല്ലാം നീ വിട്ടു പുറത്തു മാഫാക്കി പരിപൂർണമായി നീ സ്വീകരിക്കണം അല്ലാഹുവേ ഇതിന്റെ ഒക്കെ മിസ്ലി സവാബിന് മുത്തുനബിയുടെ ഹളറത്തിലേക്ക് അംബിയാക്കൾ ഔലിയാക്കൾ ശുഹദാക്കൾ ബദരീങ്ങളുടെ ഹളറത്തിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹുവേ അതുപോലെ ഈ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്ന ഒരുപാട് സഹോദരന്മാരുണ്ട് സഹോദരിമാരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് പലവരും മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ട് നാറടി മണ്ണിലാണ് മാതാപിതാക്കൾ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് ഉപ്പ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് ഉമ്മ മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ അങ്ങനെ കുടുംബത്തിന് വേണ്ടപ്പെട്ട പലവരും മരണപ്പെട്ടു പോയവരുണ്ട് അല്ലാഹുവേ അവർക്ക് ഇതിൻ മജ്ലിസിൽ പങ്കെടുക്കുന്നതിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹ് ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയതിന്റെ ഒക്കെ മിസ്ലി സവാബുടെ ഖബറിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബറിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ റഹ്മാനേ സന്തോഷത്തിലാക്കണേ അല്ലാഹ് ഖബറിനെ സ്വർഗീയ പൂന്തോപ്പാക്കണേ അല്ലാഹുവേ അവരെയും ഞങ്ങളൊക്കെ നീ ജന്നാത്തുൽ ഫിർദൗസിൽ ഹബീബായ മുത്തുനബിയോടൊപ്പം നീ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടിത്തരണേ റഹ്മാനേ അല്ലാഹുവേ ഈ ലോകത്ത് നിന്ന് ഞങ്ങൾ വിട പറയുന്ന സമയം അവസാന കലിമത്ത് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് എന്ന കലിമത്ത് തൗഹീദ് പരിപൂർണമായി ഉച്ചരിച്ചുകൊണ്ട് ഹബീബായി മുത്തുനബി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ സുന്ദരമായ പൂമുഖം കണ്ടുകൊണ്ട് സ്വർഗം കണ്ടുകൊണ്ട് മരിക്കുന്ന മുഅ്മിനീങ്ങളുടെ മുഅ്മിനാത്തുകളുടെ കൂട്ടത്തിൽ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹുവേ ദുആ കൊണ്ട് വസിയ്യത്ത് ചെയ്ത സഹോദരന്മാര് സഹോദരിമാരുണ്ട് അവരുടെ മനസ്സിലുള്ള മുറാദുകളെല്ലാം അറിയുന്ന റബ്ബേ നീ എല്ലാം നീ എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാഹുവേ ഇന്റർവ്യൂവിന് പോകാൻ ഉദ്ദേശിച്ചവരുണ്ട് ഖൈറിനെ എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ തടസ്സങ്ങളൊക്കെ നീ മാറ്റി കൊടുക്കണേ റഹ്മാനെ റാഹത്തും സന്തോഷവും നൽകണേ കടമുള്ളവരുണ്ട് കടങ്ങൾ വീട്ടാനുള്ള ഖൈറായ ഫതഹ് നീ തുറന്നു കൊടുക്കണേ
അല്ലാഹുവേ ജോലിയില്ലാതെ പ്രയാസം പറഞ്ഞവന് ഹൈറായ ജോലി നീ എളുപ്പമാക്കി കൊടുക്കണേ അല്ലാ. മനസ്സിലുള്ള വിഷമങ്ങൾ നീ മാറ്റിക്കൊടുക്കണേ അല്ലാ. സങ്കടങ്ങൾ നീ മാറ്റിക്കൊടുക്കണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ മനസ്സമാധാനം നൽകണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ പലവരും രോഗികളാണ്. പ്രിയപ്പെട്ട ഞങ്ങളുടെ മാതാപിതാക്കളിൽ പലവരും രോഗികളാണ്. രോഗശമനം നൽകണേ അല്ലാ. പ്രഷറും പ്രമേഹവും കൊളസ്ട്രോളും വേദനകളും തരിപ്പുകളൊക്കെ നീ നോർമലാക്കണേ അല്ലാ. പൂർണ്ണ ആരോഗ്യം ആഫിയത്തും നീ നൽകണേ അല്ലാ. അല്ലാഹുവേ ഞങ്ങൾ ദുആ നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളെ നീ സ്വീകരിക്കണേ റഹ്മാനേ. പാപങ്ങളൊക്കെ നീ പുറത്തു തരണേ അല്ലാ. ഈമാനി സലാമത്താക്കി തരണേ അല്ലാ. എല്ലാ തെറ്റുകുറ്റങ്ങളും നീ വിട്ടുപുറത്ത് നീ മാഫാക്കി തരണേ അല്ലാ. اللهم ارزقنا حج بيتك الحرم وزيارة روضة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا مقبولا ورزقا حلالا طيبا واسعا وخلقا حسنا وإيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وعمرا في طاعتك مرضاتك طويلا وشفاء من كل داء. اللهم اجعل آخر كلامنا عند الموت قول لا إله إلا الله. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى وسلم على خير خلق سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ഇന്ന് 35,000 കഴിഞ്ഞ് ഇനി ഇത്രയും കൂടി ചൊല്ലാനുണ്ട്. ഇനി ഇവിടെ 14 ദിവസം